ما بدي اشلح العباية برغم يلا العبي جولة، العبي جولة تنفذي حكم فيها هي. يلا يلا okay، بس الجولة الثانية بدي اشلحك. بنفذ لك عادي، ما عندي مشكلة. لا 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 تنفذي، بدي انا تشلحي العباية. ما راح اشلح العباية. ليش؟ ايش بك؟ هي سامحتك بجولة مشان تشلحيها. لا لو سمحتني 100 جولة ما راح اشلح. مع انه اشلح تنجح، بس ما راح اشلح، ما راح اشلح، عشان هن ما بيربحوني اصلا، ما بيربحوني ولا بيعطوني جولة لاني محترمة، اني محترمة، ما بروح بعمل سكو سكو موكو موكو. محترمة؟ ايه ايه والله والنعم. لانه انا ما بروح عند الداعمين بعمل لهم سكو سكو موكو موكو، ما بقبل، بيتركوني، ما بيدعموني. معك حق. والله والله. okay. شوف رامي، اذا في هون داعم اجي لعنده اعمل له سيكو موكو يبعث لي. okay. انا اسمي القطة، ركز على اسمي لما بتنسى مين انا، مكتوب فوق عندك القطة. يا انا الهارون. كم قطة عندك انت بال live؟ كم قطة عندك؟ كل قطط عندي. كلهم قطط؟ لك انا غير. okay؟ ما عندي داعمين، انا محترمة، شو بدي اعمل؟ ما بيدعموني، ما بلبي لهم رغباتهم. طيب اظبط لك وضعك، اجيب لك عالم؟ ما بيربوا لي، ما بلبي رغباتهم، ما يدعموني. شو بدك انا اظبط لك الوضع؟ مثل ما بدك. okay يا شباب، في عندنا بنت حلوة على كيفكم، طيارة، زدتوا لي طيارة، مبروك عليكم، روحوا خذوها. شكرا يا ابراهيم، شكرا. بدي داعمين محبة. محبة ما في يعني، داعمين كلها بتطلع بقيورتها، وين محبة؟ بدي داعمين محترمين. ما في محترمين، نحن هيك جايين لعندك نحن نصير مشايخ يعني؟ محترمين، طيبين، محترمين، مؤدبين، ما بدي يقول لي سكو سكو موكو موكو. ال double يا جماعة، ال double. ها شوفي شوفي لسه ما شفتي، جبت لك زباين، شفتي؟ زباين؟ ليش انت عندك زباين كثير شكلك يعني؟ لك هلا بيجوا لعندك، لا تخافي انت، اصبري شوي اكتب الزباين اللي هلا بكتب عقدك بدقيقة، هلا بكتب عقدك يا شباب. حدا بده اياها؟ تقول عنهم زباين للعالم، عيب. نحن حدا بده اياها؟ مش جايين نبيع ونشتري نحن، نحن جايين بده اياها؟ بدك لمطة، هي الطيارة، بدك حبيبي نلعب، جايين نمزح ونلعب. قلبي امامي جميع هذا، بدك اياها اسدين. عيب. triple triple يا عيال، triple يا جماعة، الجولة لا تروح للبيع، الجولة لا تروح. لا شاحي ما مبدا، خليك عندي. طيب خليك شاحي، خليك خليك عم تلعب معي، ما تروح. ليه بتترك تلعب معي بس جولتين بتمل مني؟ لأنه ضعيفة يعني حدك؟ لا ليلى عندي مستوى يعني بتتركني وبتروح؟ لا يا عيال triple، هذا triple، حدا بشوفه شيء؟ لأنه ما عندي مستوى بتركوني، اتركوني والله والله. منيح منه بيلعب معي أصلا. لك أنا جاي لعندك عشان تتنفعي. شكرا شكرا يا رامي، انت ذوق يا رامي، شكرا. بعتي لي على السناب، بعتي لي ولا لا؟ ما بتجاوب انت، ما بتجاوب. طيب وين حسابك؟ بعتي لي، ما بعرف انا، وبعتي لي. لولا حجازي، لولا حجازي. ايه يلا، ايه روجي بعتي لي هون بالخاص. لولا حجازي يا شباب. هلا حيولع، حيولع هلا سناب شات تبعي، حيولع. بيت حجازي انت؟ انت من بيت حجازي؟ ايه حجازي. يا عيال مو عنا بحلب نحن بيت حجازي؟ في بيت حجازي؟ انت بيت حجازي من اين فخدة؟ انا من الجنوب اللبناني اصلي. جنوبية لبنانية انا الاصل. إيه بس في مليان عنا بيت حجازي نحن بحلب. ايه لولا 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 ما لولا حجازي. هلا حيولع عندي السناب شات، حيولع بالقلب ال English، بال English لولا حجازي من الجنوب اللبناني حيولع هلا، حيولع سناب شات تاعي. هيولع هيولع هيولع. اذا بدك صابون ومحارم قولي لي مشان اجيك يا هيولع. رقصوها رقصوها. حجازي لبنان وسوريا وكل العالم العربي، جنوب الجنوب. ايه يا جماعة خليني يعطيني هذه الجولة، والنعم خليني يعطيني هذه الجولة جماعة، حدا يعطيني هذه الجولة. تحركوا، تصرفوا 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 يا الربع، تصرفوا. ما بتنفذي احكام انت؟ بلا بنفذ. ما بدك كاكيت. بنفذ، مين قال لك؟ ما بدي اشلح. بدك اشلحي، اشلحي وخدي. ما بدي اشلح. اشلحي وخدي طيارة. ما بطيارة، يعطوني طيارة وأنا بمزاجي بشلح بدون طيارة، بدون طيارة، مش على مصاري أنا بشلح، أنا بمزاجي، أنا على مزاجي. يلا أعطيني أحكامك. الحكم الأول. اشلحي. لا ما راح اشلح أكيد لا. يلا الحكم الأول يا حلوة بتساوي ضغط 15 مرة. okay، الحكم الثاني. أخت ليزا، أختك ليزا؟ أختي ليزا؟ ايه؟ لا ما عندي أخت اسمها ليزا. okay. الحكم الثاني، يا ربي على العاصفة، طلع ثلج. عندنا كمان كثير ثلج برا. يا الله. عندنا كمان كثير ثلج. بس ما تنقطع الكهرباء. عندنا كمان كثير ثلج. اي والله. الحكم الثاني. شقر لي حالك هيك ليش؟ مشان تقبلي فيني. اقبل فيك؟ يلا حماتك بتحبك. الحكم الثاني، عندك بيضة؟ ايه، شو بدي اعمل فيها للبيضة؟ بتجيبي بيضة بتلعبي فيها، بتعتبريها بيضة من بيضاتي، بتلعبي فيها بالأرض. شو؟ بيضة بتحطيها بالأرض تلعبي فيها، بتقولي عم بلعب بيضة رامي. لا ما فيني اقول هيك. طيب ما تقولي، بس العبي فيها بالأرض، خلص نحن بنعرف. طيب. الحكم الثالث، بتحطي خيارة تلعبي فيها. لا اكيد لا، ما راح احط خيارة، الشعب العربي كله هون حيصير في حروب. الحكم الثالث ابو زاده. شو ابو ساده؟ شو يعني؟ مثل امبارح قلت لك شلون تعملي ترقصي. لك رح اجيب بيضة والا هيك فيني اذا بدك بجيب بيضة وبيضه، فيني بيض بيضة من تمي. okay بيضيه، يلا يلا يلا. شلون بدك تبيض بيضة؟ شاحي يشبك شاحي عادي طاوي صاير مؤمل اليوم. عم رامي ابو زاده ولك ما عم تقبل شاحي، ما عم تقبل. عندك صوت دجاجة؟ صوت دجاجة؟ okay احط لك صوت دجاجة. بلا صوت دجاجة. بدك تلعب معي، بدك تلعب معي بعد جولة ولا خلص؟ لا بلعب معك، احط لك صوت الشاحي. طيب يلا ابعت جولة. يلا بعتي جولة، يلا اخر جولة. اه يلا. هذا صوت ديك. ما وصلتني الجولة. يلا يلا. يلا. كم مرة؟ 10 مرات؟ 10 مرات؟ دخليها لجوا كلها. ما بقبل. ما بتسقط. ليش عم تعملي هيك؟ عم تعدي كم وحدة؟ ايوه. ما بتسقط. حطي لها دهن قطن. مستحيل تسقط. سحل إشابك. معلش، ما أنا مش محجبة. اه بالي إشابة. فكرني محجبة، ماني محجبة، معقول محجبة ولابسة هيك؟ راسك أنت كمان. كيكي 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 شحي. عجبك؟ هيك حكم كيكي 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 كيكي. يلا بعد مرتين، يلا يلا. كيكي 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 كيكي. ها منيح؟ كفو احكام ولا مو كفو احكام؟ ابوي بعرضي كفو. كفو احكام ولا مو كفو احكام؟ ابوي عم بقول لك والله كفو. يلا هيدي الجولة الي عن جد، هيدي الجولة ها اخر جولة. هلا عن جد بستاهل. بدي اياكي بدي اياكي تحكميني حط خيارة كاملة في يا جماعة بشرفكم. هلا عن جد انا بستاهل، اعطوني جولة خليني احكمه لرامي. هلا عن جد انا بستاهل بشرفكم، عن جد بستاهل، عن جد انا هلا بستاهل. بدي اياكي تحكميني، بدي اياكي تحكميني احط اربع خيارات. مشان هيك خليني احط له خيارة بتمه يسكت شوي. خليه يسكت شوي. ال double، ال double يا جماعة، ال double لا يروح إذا بتريدوا. سوا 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 يا جماعة، سوا سوا. علمها أبو زادة شوي. لا يروح سوا. بشرفك شاحي ما علمت. ال double لا يروح، ال double لا يروح يا الربع، ال double لا يروح، ال double ال double ال double لا يروح. سوا يا شباب، شدوا. طيب يا شاحي، طيب بعرضي. سوا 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 ال double. لك وقفي، قومي وقفي، ايش بك حملة يا عالم؟ شيخ هاي، شيخ هاي انت كني. Triple يا جماعة، triple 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 سوا. لا يروح لا يروح لا يروح. سوا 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 سوا، يسعد دينكم يسعد دينكم سوا. ما حنلحق ال double، ما حنلحق ما حنلحق سوا. شدوا مع بعض، شدوا مع بعض، شدوا مع بعض، شدوا. ما حنلحق ما حنلحق. يلا هيدي اخر جولة، اخر جولة يا شباب. حدا يعطيني هذه الجولة يا شباب، اخر جولة. Like this. حوش مع رامي، ما بيجي لي دعم بكون عم يا بلعب مع عيال. رامي. ما بيجي لي دعم كون عم بلعب مع رامي، ما بيجي لي دعم، ما بيجي لي دعم، ليلى. ما بيجي لي دعم والله. اضرب كاسك بكاس. مراحب يا حب، ارحب سلامانو. مازن. من راسك انا شلت الدنيا من راسي. اضرب كاسك بكاسي صلونا ناسك وناس من راسك شلت الدنيا من يا جماعة الجولة إذا بتريدوا. الدنيا كلها بس بسيجاري. ارحب كاردو. كاردو. حدا يتحرك، حدا يتحرك، حدا يتحرك، تحركوا يا جماعة. هارا مارا. قربوا الخط، قربوا الخط، قربوا الخط جماعة، قربوا لي خطي، قربوا الخط يا جماعة. والله بستاهل جولة، والله بستاهل جولة وحدة بس. ايش هذا ال score عندك؟ ايش هذا؟ والله بستاهل جولة. ليش هيك score ك؟ يا جماعة بستاهل جولة ولا بستاهل جولة؟ كوب 8. خاطك كوب 8 يا بده. الله مستحيل فوز على رامي جولة، مستحيل. ما في شيء مستحيل، روحي انت no حاولي. chance، no chance. في حدا جنبها. إيه، عادي شباب، شو صديقه. يا جماعة اعطوني جولة، حدا يعطيني جولة، خليني احكم رامي، بدي احكم رامي يا شباب. ايه بدي اياكي تحكميني، ايه طب احكميني. اعطوني جولة، خليني يعطوني جولة. طيب لا احكمك، ما حدا عم. اذا خسرتيني ايش حكامك؟ والله بدي اصلحك سلخ بالاحكام، بس ما حدا عم بيعطيني جولة. نعم. بدي اصلحك سلخ بالاحكام بس ما حدا عم يعطيني جولة، شو بدي اعمل؟ يلا بسيطة، اعطيني احكامك يلا عشان انزل، عشان انت تاخذ وقتك تلعب مع غيري. يلا مسامحك، روحي مسامحك. شكرا رامي، شكرا رامي، شكرا رامي. مع السلامة. حكتب لك على السناب رد، okay رد. ايه بسامحك عشان السناب، انا مو مشان شيء. نولا حجازي، يلا bye. Bye. ايه قولي الاسم اكثر. Bye. مهضوم رامي، عن جد مهضوم، طيوب.